بابا لا تحبكين، احنا كنا بالدكتور انا وزهراء. لا والله، لا والله، لا والله. اي. انا اسمع الصوت. هذا تراك زعنوني درة. ايه، هذا تراك عليك الدرة. بالله خلينا نشوفه. شو شو؟ ولا العظيم بابا صغيروني. هذا التراك الدرة شباب، هذا تراك الدرة. هاك هذا ليش؟ صغيروني. صل على محمد وآل. حلو لو مو حلو؟ الله عليك، عجبك لو مو عجبك؟ مو حلو. عم حسين قال لي. شلون عرفتي؟ يعني عم حسين قال لي او ابوك قاعد يزور وانت شلت بالزيارة. انا ما شفت تراك مال زهراء وعنه اشتريناه. انا اقول زهراء تراكها حلو ودره تراكها حلو، بس الدرة شو مسويه؟ حاطه المعاصم ورديات. والتراك سمائي والحجاب اسود. مو سمايا هذا. وهذا الحجاب اسود. شلون رهمتيها بابا؟ هسه زهراء تنسيقتها حلوة، بس عنوني تنسيقتها over، مو صحيح؟ كتبوا لنا بالتعليقات. حلوة. حلوة، تخبلين انت. بابا هذا الحجاب عجبني، هذا الحجاب. ها. يعني لازم كل شيء يعجبها تاخذه. لا ما زهورة شلون؟ هسه اشتريت. والله حلو. هسه اشتريتها. والله حلو. ايه، فهسه ايش رايكم ببنيتي درة بعد ما لبست الحجاب؟ طبعا هي ما لابست، بس هيك اليوم لان غيره من الزهراء لبست الحجاب حطت. والمعاصم. والمعاصم. وزهوره والله زهوره هي بدون بالحجاب number 1، مو صحيح؟ ها؟ number 1 بالحجاب زهور. شو شلون تاكل؟ شوف الحركات والبركات.